كيشد الماء، هذوك بلادات، هذوك راه تيترات السيد الرئيس ديال الفلاحة. هو منين تدوز ليه انت نص التيتر ديالو. اخر السيدة وزيره الاسكان راه قالتها البرلماني ديال تسلطنت في قبه البرلمان، قالت لي راه هذاك التصميم تهيئة cocotte minute هو اللي بيوقع في هذا الشيء. هنا ما غاديش يوقع ال cocotte minute، هنا الله اعلم اش هذا القدر ديال هاد تسلطنت هادي. وراه هذا فيها السيد البرلماني ديال جماعة تسلطنت عبد العزيز درويش سؤال اطار ما مآل الدواوير، وقالت ليه السيدة الوزيرة حرفيا وتلفتات فيه وجاوبته بانه ذاك تصميم تهيئة. اذا اليوم هاد الطرق الا كانوا في تصميم تهيئة وحنا تناقشوهم اليوم فيهم المضرة لهاد الفلاحة، وتجاوز لينا هادي الله يجازيك بخير. تنعاودو نشوفوا ليها شي، تنعاودو نشوفوا ليها شي حل اخر ونناقشوها. راه مضرورين الناس السيد الرئيس، راه من الدخلة ديال تمصلوح حتى للدورة ديال ولاد يحيى راه كلهم هادو تيترات، والدوار الفوقاني ديال تعاونية الكمال. كان من المفروض هذا الطريق كانت في الاصل مع ديك الساقيه الباشيه مع داك الكاليتوس، كانت عندنا piste ديال تقريبا 6 متر ولا 7 متر. وانت السيد الرئيس راه وقيلا غادي تكون عارف هذا الشيء بالنسبة للسواقي الباشيه ديال تسلطانت. كان ترجع هاد الطريق هادي ترجع لهاد الجهة وتخلي هاد الناس هادو وتخلي هاد الفلاح هادو. دابا حنا كان هنا كله هو ولاد الزئات، كله هو هاد التعاونية كلها هي الزئات. اذا هاد الطرقان هادو راهي من السعد هاد المستثمرين. واش المستثمرين ندوزو لهم الواد الحار من هنا وندوزو لهم الماء وندوزو لهم الضوء ونطحنوا السكينة اللي هي يعني ديال تسلطانت، وراه كتعرفوها السيد الرئيس، راه انت ماشي غريب على تسلطانت. الله يرحم الوالدين، راعيو شوية لهاد الناس هادو وشوفوا هاد الطريق فيها اعاده النظر. وهنا نعطيك انا بالضبط شي خصوصيات. هنا علاش هنا رجعنا في القنت ديال هاد الطريق هادي، رجعنا منين بغا يبداو التعاونيات ورجعنا ردينا الطريق اليمين وفوتنا على اليسار. تما كاين واحد الدرسه صحيحه دايرة تما تقريبا شي 30 هكتار دايرة هي ليمون، ولكن هذاك ما يقدرش شي حد يدخل عنده، ما يدخل عنده شي حد لا باقي لقيتي حتى الجماعة تسلطانت واقع. وإذن الله يرحم لك الوالدين ما رأف بنا، راه تمنينا فيك الخير الى حتى تصميم تهيئة، تصميم تهيئة، تصميم تهيئة cocotte minute. حيد لينا الصفاره ديال ديك الكوكوت. اذا دابا كاين تطبيق، ما الملتمس اش بيقضي لينا لا قلنا راه غادي نعوضوه في كثر ما الا واش مكتوبين هنا باش نصوتوا عليها. اما باش نصوتوا الناس في بلادها هي في la liste ما معوضاش وهي في السكن ما معوضاش، ونبقاو حنا هادشي راه علاش قلنا داك النهار نديروا واحد اليوم قبل تكويني ولا كيما ولا ما. Plan d'aménagement على le tracé، واش غيدوز في الدوار واش غيدوز des titres، هذاك الشيء راه شغل ديال السيد المهندس. انا كنقول لك صدر اعضاء le tracé هو راه باين. حضرونا غير منين كانت هاد الدرون هادشي باش نجيو منين نجيو غير هكا نبداو نعرفوا بعدا. وحنا دابا ولينا في تسلطانت وولينا غرباء عليها، ولينا في تسلطانت وما عندناش المعلومة، وهذا الشيء كله هو كيصب من صلاح ديال الساكنة ونتعاونوا مع المجلس. اشنو هو الدور ديالنا؟ علاش صوتوا علينا الناس؟ ها هو تيجي السيد كيهضر معاك قانوني، عنده الحق، هو داكشي اللي عنده فسميتو. اما اللي حنا اللي عايشين في ارض الواقع راه هذيك كلشي مشات وخرجوا لها من تضرب. راه غادي يعرفها السيد الباشا يصيفط غير الكارد الشيخ دابا يعيط ليه، راه يقول لي راه كلها هي ديور على الساقيه، كلها ديور تعاونيات الكمال بانيين على الساقيه. ايوا بغينا حنا غير الوضوح باش حتى اللي دوزناها ما باقي نتحاسبوش عليها. راه والله ما بقى عندنا الوجه السيد الرئيس في هذه الجماعة اتصلت بالله.